الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مقدم. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مقدم. بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله وأنا عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأنا عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن وكبر. الله أكبر. أذن وكبر. وقول يا رب بمصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. بهذا المقياس علمنا من الله سبحانه وتعالى من خلال هذه المقادير المسمى كتاب مرقوم، نرى من خلال علمنا من الله بقانون المثلث أننا فيما يسمى بالفجر، أي الفجر بمقياس ذرة دالة ومؤدية إلى ما يسمى مجرة كونية لها بداية. فجر سعادتك عندما تأتي أول مشرق ترى تتعي أنها ديمومة ولواحة، والقاتل والمقتول في النار لأن جسدهما بعدما يقضوا نحبهم، ومنا من ينتظر عندما يقضي نحبه هذه الذرة تكون في النار، لأنها ستساهم في حمل عرش الرحمن. الكيفية عندما تترتب هذه الذرة تتلقح فيما يسمى لواقح الرياح، والرياح لواقح تلقح من مثلث نواة الذرة لواقح الرياح، لأنها لو لقحة بقانون لقحة من عطسة خالية من نوع أمر مأمورة به من الله تنهار هذه المنظومة. عطسة سعادتك كملك لا تعي مقدارك عند الله، وإلا كنا قدرنا الله حق قدره. يا هذا الجسد يا عم هلال كنت عرفت تحسب كويس عشان تعي المعارج والمدن. فهنا هذا الفجر عندما تأتي، وفجر عندما تعود من حيثما أتيت، ولكن أرسلك هنا تتدبر، أي تدبر. بعد ذلك تتفكر، تدبر. بعد كده التفكر، بعد ذلك التذكر. هنا رقم 3 بيدخل مثلث نواة الذرة لواقح الرياح. تذكر بماذا؟ بأنك تكون علم ينتفع به الناس يؤدي إلى صدقة جارية. رقم 3 الولد الصالح بقانون ولد كفاية. يبدأ من أبونا آدم خير ما ولد وخير ما أنجبت الأرض والسماء من نسله جه الأنبياء. فبنجد أن هذه الذرة علشان فيه مصطلحات ومفاهيم كان بيقولها سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام حتى نتذكر.
نتدبر، وبعد ذلك نتفكر، وبعد ذلك نتذكر بكلاهما، وبعد ذلك التذكير رقم 4. يبقى التدبر، التفكر، التذكر، التذكير، أي الذكر. إنا نزلنا الذكر، اكتملت الذرة، والزال الراء تعني الميقات، والميقات هذا يسمى ميقات النار، لأنه الميقات اللواح المؤدي إلى الدرك وإلى العروج. هنا بمقياس ذرة، وكلاهما بمقياس مجرة. هنا السيئة قلنا بسيئة، وهنا يربي لك الحسنة ب10، بتبدأ ب11. يبقى عرفنا القاتل والمقتول في النار، لأن القاتل هو مش رايح علشان يقتل، ده واخد أمر بالقتل. أيا كان نوع الأب، واللي نازل معترض، ده بيقتل بأمر مجبر أخاك لا بطل، وذلك بقول ده ما ينفعش. فكلاهما في النار، إلى أن يعي أولي الأمر أنه رقم 3 حتى يعي المثلث. يبقى القاتل والمقتول في النار من خلال التحليل الذري، ويبقى العمل. انت كنت نازل ليه بقانون الموقعة كثورجي، وانت قتلت ليه بقانون الامر؟ كلاهما يسأل، مفيش حد ما يسألش لأنه مثلث. وكلاهما يسموا موؤودة، لأن ده قتل ما يعرفش ليه، واللي قتل ده أخوه نفسه، يعني أصل كلها نفس واحدة. بس هفهمك الحكاية إزاي. لما انشقت النفس عن النفس وبقت سوء، ما عادش يعرف يشتري حاجة من السوق، لأنه ما عادش شايف فين السوق. يبقى هنا اللي نازل في النار واللي قتل في النار. ليه؟ لأن الجسد بيتحلل، ولكن اللي انقتل بعث على ما هو عليه من خلال اللية، قصد النية. ما احنا في وادي الخراف، ما هي بقت جنينة حيوانات، ما تعلمناش الا الغراب والثعلب. كلاهما في النار. القاتل اللي واخد معه الامر ومجبر اخاك لا بطل موؤود، والمقتوله موؤوده، بس انت يا ولي الامر تقوى الله. تقوى الله ده لواقح رياح في لواقح رياح في لواقح رياح نسكنها نحن، وكله عندما ينهار كامل بمشرقك اللي انت بثيته في قلوب الناس يا ابو جهل، يقيم ظل تاني مباشر. بس طالما خلقك علشان ترى، طالما رأيت وتريد أن ترى الصاعقة سترى، الخير سترى. كلاهما بلاء عظيم، وده بسيئة واحدة والحسنة ب10. عشان تضحك على الحسنات كويس. اما اقول لك ده مقياس ذري، اقول لك عارف ال10 حسنات تضحك. ما هو انت حق هتعرف مشرقك من مغربك ازاي، وانت لا شايف مشرق ولا مغرب، بقت متشابهات. مع انك لو تدبرت السحابه تغير موقعها، هبقى ده تغيير. حركتك اتغيرت، تغيير، حركه دائمه. ولكن هنا ليها مقياس، لأنها لواحة فيها هلال مواقيت 60 70 فوق ال70 يوم. فكلاهما في النار، أي الموؤودة. أنت عملت كده ليه؟ والله أنا مأمور، أنا النفس المأمور،
ده المشرق الغريب دي. ما هو انت جيت هنا مشرق اهو، وخلاص وليت الدبر هتتحلل وهتبقى غذاء النار اهو بقى. ما هو اصل الذره دي هتطير في الهواء حتى تصل تغذي الشمس بالسعار الحراري اللي كان سعادتك تمتلكه، وتغذي القمر بالماده اللي في جسمك لانك من مكوناتها ومن منجب منها، حتى تعي ان الامومه تحت رجليك في الارض. هي ام الخير تحت رجليك. اول ما انجبت ظل علشان يكرم سعادتك وتكون مالكه، ويسمى يوم الدين. ملك هو الله المالك، وخدت انت بقانون وكالة اي خليفة استخلفته في الامر هنا. فهنا اللي نزل مع اللي واخد الامر كلاهما موؤودة، ولكن ده مبعوث على ما هو عليه على وضعه من خلال نيته، وده من خلال الامر. فين انت يا صاحب الامر؟ فين انت؟ فين انت؟ فين انت؟ ما اصل هجيبك لو كنت في بكل الكسر والفتح والضم في بروج مشيده. ابدا ببرج سعادتك انت بفخامتك وخهامتك اللي تخض بها الناس. رقم 2 المبنى. رقم 3 اعلم ان ده كله له خالق وملك، وانت معك وكالة بالملك بمقدار، ولكن ملكه كله تشكل ذرة في ملكه اي المجرة الكونية. هتستخبى انت ومن مين؟ ده موكلين من ربك. يقول لك جعني. هل من علم جديد عندك يحرك الاقتصاد؟ لأن لا اقتصاد بدون علم، لأن العلم هو اللي بيشكل اللبنة الأولى في الصرح العلمي، ويسمى صرح سليمان اللي ارتقاه سيدنا محمد آخر الأنبياء، وارث كل هذه النعم حتى يديها لك ويقول لك أنت المخول والوكيل. هي دي الوكالة. وقال لك للبشر كافة اللي به الشر، والإنس كافة اللي ناسيين هذا القرآن، والآدميين أول من تقدم في المعصية. تقوى الله في المسدس، لأن عذابه عظيم. هنا في هذا اليوم اللي يسمى قيامة قائمة على ظل، وبتيجي تقوم انت تقعد 60 70 فوق 70 تدب، وبعد كده تطلع ده بقى مغربك اهو، مشرقك. اول ما سعادتك جيت شفت اول مشرق بتاتي بقى من مغربها. افهم نص الايات ونص الاحاديث. عندما تغرب سعادتك هذا ما يسمى الغروب، بما انك من مكوناتها. ده المغرب بيشرق نور، هنا مشرق شمس وقمر بحسبان، ينجب نور من خلال الذرة، وتحليل الذرة من خلال البحث العلمي اللي بنقدمه. ده أنا هوريك عنك، ده أنا هخليك تيجي تاخد على الحرف وكالة وعلى الرقم وكالة حتى تعي قدسية الحرف والرقم. لأن كل ما علمت من هذه الأحرف والأرقام دي زرابيل، وما خفي كان أعظم. وأنت تعي ما أقول يا عم الله. تقوى الله في نفسك. الضالة عن علم، لأنها بلا مقياس. يعني عشيرة أبا جهل أبي لهب مش عايزين نغير، فيش جديد. 9.9 ما كملتش واحد حتى يكتمل نصاب سعادتك 10 كاملة.
ما انا هوريك والفجر. كل الفيلم ده انا علشان اجيب لك نص الايه واوريك الفجر اللي هو هنا بمقياس ذره المؤدي الى مجره كونيه، وان الفجر قائم على زوجين شمس وقمر ينجب النور المشرق الاخر. بعد ما تولد دبر عمرك، واتمنى من الله الان قبل ان اكمل، لانني ارى النور من خلال نور العلم اللي يجسد نور البصيره العلميه المنجبه. نفخت في نفسك قوي، وعشان نفخت في نفسك انا هفرقعك بلواقح الرياح دون ان امسك بحرف ورقم بقانون يسمى مثلث نواة الذر. وما ادراك ما مثلث نواة الذر؟ وما يأوي مما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. هذا هو القانون. إنما هلال رمضان راجل عيان ومسكين زيك، وإنت صعبان عليه كقرين بقانون قرين كفاية. يا 9 مليار يشكل ملك على عرش الرحمن، وموكل بتقوى الله في نفسك. له أطرافك اتحرقت في أمريكا وفي إنجلترا وفي الصين وفي اليابان، الكل صوابعه بتولع. ايه ده؟ قال لك ايدهم صوابع العشرة شامة. ما هو اصله شيطان ابليس واخد على اللف ودوران. ما هو ده يشكل ملك. ال9 مليار ده خير ما انجبت الارض والسماوات، لانه يمتلك هذا الظل أي مالكه، وهذا يوم الدين. وبعد ذلك عملت ايه بهذا الملك اللي بمقياس ذره امال لو اديتك الارض كلها؟ ومع ذلك عشان يعرفك ان 9 مليار فرد يجي سيد العمراء ده سيدنا عمر، وما أدراك بهذه الأسياد، وسيدنا علي وسيدنا إبراهيم كلهم عليهم الصلاة والسلام، لأنهم من وجدوا لنا ما يؤدي للصلة بالله. هذا ما يسمى صلاة، اللي ينشق من خلالها ال5 عناصر الفروض. دي الصلاة الموصولة، الزوجين اللي وصلوا.